تعرف على فنانين رحلوا في سن الشباب. الفنانة أسمهان رحلت بعمر 31 سنة. الفنان عادل خيري رحل بعمر 31 سنة. الفنان علاء ولي الدين رحل بعمر 39 سنة. الفنانة كاميليا رحلت بعمر 30 سنة. الفنان إلياس مؤدب رحل بعمر 36 سنة. الفنانة نعيمة عاكف رحلت بعمر 36 سنة. الفنانة ناهد شريف رحلت بعمر 39 سنة. الفنانة هالة فؤاد رحلت بعمر 35 سنة.